السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة قناتكم أثاث ثقة. خوتنا وعائلة عائلتنا، ومرحبا بكم ومرحبا ب les abonnés جدد خوتي، ومرحبا ب les abonnés تاعنا القدام. خوتنا ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés. نقولها لكم في ال début خوتي، جبنا لكم صالون هارني خوتنا ب couleur بزاف شابة خوتنا، ال gris بال bois de rose خوتي اللي خرج تحفة ما شاء الله خوتي. صالون الهارلي هذا راهو معروف يعني في قناتكم قناة أثاث ثقة خوتي، وما عليكم غير ب les j'aime و les commentaires و les abonnés خوتنا، اضربوا في المحا. خوتنا le salon هذا يحتوي على 6 places كيما راكم تشوفوا. شعب جزائري راكم تعرفوا يريحوا 10 12 عادي. خوتنا عندنا هاد ال banquette تاعو 2 places كيما راكم تلاحظوا فيها. القاعدة تاعو خوتنا HR يعني تحفة ما شاء الله. الداخل خوتي بال D30 كيما راكم تلاحظوا خوتي، يعني تحفة و très très bien fini خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه بال D30 الداخل في الظهر خوتي، يعني تحفة ما شاء الله. la couleur تاعو اللي خرجت عليه تحفة و très très bien fini خوتنا. شوفوا ذاك الابداع خوتنا. le accoudoir تاعو en hêtre كيما راكم تلاحظوا، les pieds تاعو في ال hêtre فيه ال socle ديالو هذايا en hêtre خوتي كيما راكم تلاحظوا فيه. هاد ال banquette خوتي تاع 2 places كيما راكم تلاحظوا فيها très très bien fini، صغيرة شوية با. ونروحوا خوتنا لتاع 3 places. تاع 3 places نفس الخدمة خوتنا، D30 القاعدة تاعو HR خوتي، ال socle تاعو en hêtre كيما راكم تلاحظوا مرفود على القاعة، تقدروا تسيقوا تحته خوتنا. ان شاء الله يكون عجبكم كيما عجبني انا خوتي. ونروحوا ل une place تاعو. une place تاعو تحفة ما شاء الله، صدقوني ماني حاب النوض خوتنا، غير fauteuil غير ولا في الاحلام خوتي كيما راكم تلاحظوا فيه. les pieds تاعو في ال hêtre مرفود على القاعة، capitonné تاعو خوتنا. شوفوا ديك ال finition، خياطة تاعو très très bien finie خوتي. شوف لاحظوا ديك ال finition خوتي تحفة ما شاء الله. capitonné تاعو لهنا خوتي خدمناه لكم design بزاف شباب، وان شاء الله يكون عجبكم خوتنا. كنتم مع les salons هارلي خوتنا، روحوا تشوفوا les couleurs، يعني احنا ما نخبوش عليكم من الاخر، عندكم في les couleurs على حسب اذواقكم كيما راكم تلاحظوا. هذه la gamme حميدي، هذه وحده خوتي، وهذه الثانية كيما راكم تلاحظوا فيها تحفة ما شاء الله خوتنا. خوتنا كنتم مع les salons هارلي، ان شاء الله يكون عجبكم خوتي. اللي يحتوي على 6 places، السعر تاعو 18 مليون و800. ما عليكم غير les j'aime و les commentaires les abonnés bien sûr، وفي les couleurs على حسب اذواقكم خوتي، راكم لاحظتوهم les couleurs ديالو خوتنا. ملاحظة برك، نحكيو على la vidéo تاع المسابقة خوتي. la vidéo تاع المسابقة حط اسمك ولقبك ومكان الولاية وين تسكن، وكثروا لنا من les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتي، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام، ان شاء الله ما نكونوش ثقال عليكم خوتي.